السلام عليكم، شلونكم؟ عود ليش ما يخلون الشكر بالقوري ويفضون المشكلة؟ ليش الا يخلونه بالكلاص ونوب يديرون شاي عليه ويخلطونه ويشربونه؟ ليش ما قبل بالقوري على مود الناس كلها تشرب؟ يمكن على مود يحافظون على الشكر ما يصرفون اكثر، بس مرات يديرونه بالترمز، ترمز هذا الترمز اللي يخلي الشاي حار، يبقى حار. شلون هذا يبقى حار؟ صدق يبقى حار لمدة ساعات، يعني شلون هاي؟ يعني ممكن يكون بيه حرارة، فد حرارة، شنو حرارة؟ فد حرارة شلون؟ والله ما ادري، يا اللي يعرف يقول لي، خلي يقول لي شلون. يمكن هو داخله قزاز اعتقد. زين القزاز شنو يخليه يحافظ على الحرارة؟ زين اذا ندير بيه مي، قورة مال الشاي اذا ندير بيه مي راح يبقى حار يحافظ عليه لو الا الشاي؟ ما اعرف. وصدق شلون هاي؟ اريد واحد يقول لي، والله ما ادري يبقى حار لمدة ساعات، يمكن 5 ساعات ما ايش قد، ما ادري. المهم بعد شنو؟ صدق أنا قلنا كافي هسه اللي طشنا بهالسؤال هذا ما له داعي. السؤال الثاني والله منو اسرع، الضوء لو شنو هاي الصفنه؟ شايف من تيجي تصفن لازم تبوح هيجي يمنى يسرى، ظل هيجي. عود ليش؟ ليش ما ابوح هيجي؟ من اريد اصفن ابوح هيجي. لا، هاي مو من اريد اصفن، من اريد اذكر لي سالفه او من اريد اذكر لي حدث. المهم شنو هاي؟ كافي هيجي اثبت. اي تحدي ما من ايش بيك كرار؟ من تحكي شنو؟ تحدي من احكي ما احرك ايدي، ابقى هيجي هيج، هيج ابقى. عود شنو عود؟ منو ها سؤال هم حركت ايدي. منو اسرع، الضوء لو القمر؟ الضوء لو القمر شنو هاي؟ هلو هلو هلا عفوا كافي. ايش قد ما ادري شو اشاق انا هم حركت اشاقه هواي. واحد ويا مو واحد شنو وياكم ويا الكاميرا. كافي كرار. بسم الله. منو شنو هذا الذبان؟ هل وقت الذبان هسه؟ يمكن هسه موسمه ما اعرف. صدق عود ليش الذبان والبق الى موسم؟ مثلا الذبان يقولون بالشتاء والبق بالصيف، ليش ما كلنا يطلعن فرد واحد او على طول السنه يبقن؟ زين وين يروحن؟ الذبانه وين تروح؟ والبقه وين تروح؟ ومن تمطر الدنيا البقه والذبانه وين يروحن؟ هاي اسئله حلوه ان شاء الله واحد يجاوبنا عليها. خسرت يمكن؟ لا لا. نرجع لسؤالنا، ليش نعبر؟ ليش نطفر؟ كرار لا تطفر، اهدأ اهدأ، استرخي، relax، شهيق، زفير، ابدي. منو اسرع، الضوء لو الظلام؟ انا اقول ما ادري، ما ادري. زين وين يروح الضوء اذا اجى الظلام؟ او من يجي الضوء الظلام وين يروح؟ ما ادري. اسئله هاي اسئله ما لها جواب. اي صح، اسئله ما لها جواب. اي ما لها جواب، طبعا ما لها جواب. لا حد يجيني عالم الفيزياء والكيمياء والعالم الذره ما لها يعني. هسه جيب light اشعله راح الظلام، طفيه اجى الظلام، وين راح ال light؟ زين light ليش هيك بسرعه ينقطع؟ ترتيبات، شنو ترتيبات؟ شنو جمع كلمه حليب؟ جمع كلمه حليب، جمع كلمة حليب، حلايب، حليبات، لا حليبات هاي جاي حسب مثلا تقول، جاي تقول بنات، طالبات، حليبات، حليب، حليب. هسه حليب كلمة واحدة مو لو هي كلمة جمع. شو تقولون انتم؟ يا سيدي طشنا بيها ما حد يعرفها وكل العالم اتحدى واحد يجاوبنا عليها. لا تجيني تقول لي ها هي وهي وهي، اريد جواب. كلمة حليب شنو الجمع مالتها؟ لا تقول لي بالقواعد وباللغة العربية وبالهاي، ما اريد تتمنطق براسي. تقول لي وحدة. لا، شنو واحد اثنين ثلاثة؟ هي بس تقولي جواب هيك، شنو هيك مثلا؟ ايش فيك كافي؟ ها، لقيت الجواب. مثلا هو كلمة حليب هي اسم الحليب، الاسم ما له جمع. مثلا كرار، شلون جمعه؟ كراكر، كريكر، كرارات، ما تصير، مو صحيح؟ هي نفس الشيء حليب. بس مثلا كلمة موبايل، موبايلات، لا لا، اعتقد صدق نفس مال مثلا يوتيوب، يوتيوبات، يوتيوبيات، YouTuber، لا، ما له علاقة ال YouTuber مثل انا طبعا. لا، المهم، وين السؤال؟ سؤال شنو؟ مو سؤال، هو سؤال. ايش بيك كرار؟ شنو سؤال؟ شنو سؤال؟ قبي الساعة، طب منا اطلع منا، شفتها من هسه. عيد بالله، عيد عيد. المفروض انت من. المهم، ليش من ها صدق هذا دائما يسالوني، مثلا من انا طالع اجي البيت او لاي شخص اروح له، ها جيت؟ فد لحظه، خلي اشوف، يصيحون لي. ها ها، ربع ما عندي والله. ها، قطع التصوير، الدنيا شعلتها يا ابويا. جيت، ما لكم علاقه. يلا عيني، اجيت. بعد شني؟ ليش من يسالوني، كملنا على ذيك، ليش من يسالوني عن الساعه؟ مثلا قال بيش ساعه؟ اقول له هسه، وباع الساعه، هو يقول لا، هو ذاك يقول لي اي، يعني شنو هسه؟ طبعا هسه. وذاك يقول لي اي، المن تقول لي اي؟ شنو اي؟ اكيد هسه، كان البارحه. ايوه، ما تشا تشا اي لهجتي. المهم، شنو؟ صدق ترى ما لها داعي، اسئلة ما لها داعي. ليه؟ ايه، شنو ليش؟ بيش ساعة؟ هسه؟ ايه. انت المن تقول لي ايه؟ المفروض انت تقول لي طبعا هسه، رزلني حتى بعد ما عيدها. صحيح ولا لا؟ هسه بال7. لا لا لا، ما مقبولة هاي، ما مقبولة. بعد شنو؟ شنو هاي بالله؟ عود صدق هاي من واحد يريد قال ساعة السحق، ما لكم علاقة. من واحد يريد يستذكر له شيء يسوي هيك. عود ليش؟ عود ليش؟ عود ليش؟ صدق. بعد شنو؟ اسئلة، اريد اسئلة هيك فد. صدق انا ما حد سالني شو. عود ليش ما حد يسالني؟ لا والله، شلون اسئلة ما لها داعي، يسالوني اسئلة ما لها داعي وانا اجاوبكم عليها وهاي السوالف. لا لا، صدق اسالني سؤال قوي. اقول لكم احكي، لا لا، صدق بس خلينا نحكي، عفونا من ذيك السوالف والخربطه وهاي، هسه نحكي جد جد لو عم. ضحكوا لي، ضحكوا لي، كافي كافي كرار، لحيت هسه، ما تقول لي تحشيشاتك قديمه. راح اغني. لا لا، صدق. إيه، يا اخي لا تصفن حبيبي، من تريد تحكي لا تصفن، لا ت... شنو هي؟ كل ساعة اقول لك اني كافي، طب الموضوع، طب الحلقة، احكي يا اخي، تصافن على اليمن. قسوا على السحي، هواي هواي تسحق، مدري هواي يسحق. المهم، هنا كلنا صار من هيك وقلنا بعد لازم ما نحرك ايدينا هيك. خسرت بالتحت، لا مو خسرت، بس واحد مني يسوي هاي الحركات وهاي يعبر، يعبر، مو يعبر، يعبر عن مشاعره، مو يعبر الغير مكان، لا، يعبر عن مشاعر. شنو يعبر عن مشاعر؟ المهم، احنا ما علينا، نرجع لكم، نرجع لكم. احنا وين رايحين؟ لا صدق نرجع. هسه هاي العالم ملت من الفيديو، يمكن طلعت نصها. لا، بس انت ابقى ابقى، ما لك علاقة. حتى ذا فلان باوع شو هسه العصر وقتك بابوقي شن على ابوك. لا ابو صدق هاي ليش عود احنا نسب؟ من واحد ان على ابوك، ان على ابن. عود ليش ما نقول روح ويروح؟ لا، هو اصلا ما يريد يروح، فاحنا نسبه على مود نضوجه ونخليه يتهرب، بس هو ما يدري، بالعكس هو راح يعرف. عيني شلونكم؟ لا، وين وصلنا؟ نسيت وين كنت. ها، قلت لكم نرجع ونعيد ونكرر ومليت انا، كافي تعبت، صار لي ما ادري ايش قد، اسبوعين ما ادري ايش قد اصور ومونتاج وهاي السوالف وذيك السوالف. عود ليش من نحكي نقول هاي السوالف وذيك السوالف؟ مثلا عود هاي وهاي وكافي. لا، شنو كافي؟ كافي شنو؟ مثلا احنا من نحكي نبالغ، ما ادري ليش. مثلا كل ساعه مثلا لو اكو واحد يكلم بهاي كلمه، المهم حكى له كلمتين. خلص سعيد، خلص حبيبي، كافي كرار، والله هواي تحكي. لا، شنو هواي يحكي؟ توني بديت. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. من واحد يحكي اكو به هيك الطبيعه، او هو البشر كل فترة يلزق له بسالفه، كل فترة يلطش له بسالفه. مثلا اكو هسه انا مثلا لازق بيها هاي، مثلا اكو بيها، لا، المهم هيك لازق بيها. اكو من الكذب حتى غصيت. كل من عنده شو يسمونها هي هاي، حالة نفسية، ما ادري شو حالة نفسية. وين اكو حالة نفسية؟ يعني بي حالة نفسية؟ نعم سودة. لا، مو حالة نفسية، كافي هسه الذبان. شلون والله ما شو يسمونها هاي حالة. المهم ما ادري، نسيت يا اخي، نسيت، راحت من بالي، ذكروني بيها عود. و اريد مشاهدات، كافي تعبت، والله تعبت، يعني تصور وتمنتج وتقعد وتسهر وتتعب وكل شيء كل شيء كل شيء، تالي ما تالي ما حد يباوع على المقطع. ليش؟ شنو سببها؟ ليش؟ وين حطيتي؟ ليش؟ يعني شنو قناتي تبزبز؟ يعني مثلا هاي مثلا انت اكتب بالفيديو، شنو اكتب بالفيديو؟ اكتب بالتعليقات ايش كم مرة قلت مثلا، واذا جاوبت، هو مو جواب هذا تقول لي ايش قد قلت مثلا، على مود من تقول لي مثلا انا مثلا قلت هالقد، مثلا انا قلت هالقد وانت مثلا كتبت هالقد، راح من تمثل لي انا راح امثل لك، وبالمثال هالقد 20 مرة، اذا مثلا 20 وانت مثلت 15 انت مثلا خسران هيك بهاي حالة. مثلا كتبت 20 وانا مثلا حاكي 20، انت مثلا راح تربح بهاي المثلا، والمثلا مثلا اتواصل وياك، ومثلا انت تعلق لي، ومثلا من راح اخذ معلوماتك، مثلا راح اعطيك جائزة قيمتها بيت. صحيح؟ لا. وين كنا نحكي؟ اريد الفيديو تساعدونه، يعني كافي تعبت، يعني سو باعش قد انا شلون والله. هذا يقول لك ما ادري شلون، هذا اللي يبغى عنده حافز وهاي السوالف، هاي المضرطيات الكلاوات. انا والله بغيت ما حد مساعدني، ما حد واقف وياي، بس بغيت مستمر، بغيت صارم ما ادري شلون، وبغيت هاي التمضرط وهاي، وكله كذب كلاوات. بس لا صدق انا ترى صدق باقي ماكو مشاهدات ابد. القناة بيها 3 مشترك، 3 مشترك، اول مقطع ويمكن ثاني مقطع وخامس مقطع، هاي لازم نعوره، ثالث مقطع ما علي، رابع مقطع ما علي، خامس مقطع، يعني 3 مشاهدات كلش قليلة. وصار لي تقريبا 15 16 يوم هيجي انشر. ليش ما حد يباوع لي؟ يعني على الاقل هسه مثلا باوع هاي تكتبه سجل من هنا لحد ما اختم الفيديو، ما لي علاقة، يجوز اسوي نص ساعة، والله ما ادري، يجوز قد ما اسوي. بس من ساعة يمكن، اكمل حبيبي، كمل كيفي، المقطع مالتي وانا حربي، والقناة مالتي، وبعد شني، بس اليوتيوب مال الشركة مال اليوتيوب، مو صحيح؟ عيني ما ادري شو تحكي، حتى نسيت. المهم اريد دعمكم وحتى نستمر وانزل لكم. لا صدق والله اذا شفت دعم قوي استمر، واذا ما شفت دعم قوي ما استمر. منتهي معدك كلها تفتهم. كلها تدري بيها. لا اريد فد شي يكون حلو، انتم تردون فد شي حلو واني اسوي لكم هذا الشيء الحلو، مو صحيح؟ المهم دعموني وهاي السوالف الحبشكلات، وعلى مود ارتب لكم هاي مال هيجي وهاي ما لكم علاقة بيها، خسران بالتحدي. المهم اريد دعمكم على مود يلا يا دعم ما تقول لا لا لا، بس انت اذا طب واذا وصلت لهاي الدقيقة سوي like. زين وذا المقطع ما عجبك شنو؟ انا واحد من العالم ما اعطي like للي اتابعه، ما اي فيديو اشوف لا شنو يعني ما عليكم. شو والله طبعا خانة الفيديوهات متروسه. المهم هو بكيفك انت، لا صدق والله ما حد يجبرك. هسه مثلا انا انشر فيديو، هاي الفيديو توصلون 20,000 like واسوي لكم جزء ثاني. حبيبي ما اجبرك انا، انت عجبك اهلا وسهلا، ما عجبك بكيفك، مو صحيح لو لا؟ انتهت يمكن الحلقة، لو بعد شوية كافي. ما مليتوا؟ على اساس كلش تم تقول لي خبصوني كمل طول لنا الفيديو وما حد يباوع لنا اصلا، ما ادري ليش. عادي واذا ما حد يباوع ابقى انزل فيديوهات منا لما نمل لما نمل لما نمل لما نمل لما نمل. شايف مرات من تحكي كلمة مثلا تفاح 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 تفاح، بعدين من تستمر بيها فترة طويلة راح هيك تفاح تفاح ما يصير بيها طعم. مو لك شلون راح اوصل الفكرة. مثلا باو هاي مثلا من ضمنهم موبايل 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 موبايل. راح بعدين من توصل فد دقيقة هيجي تظل تحكي بيها تكرر الكلمة، راح تحسها مو هي اول وحدة اللي قلتها، هي نفسها بس تحسها مو نفسها. شلون اوضح لك؟ شلون يعني هي الكلمة بس مو هي، انت تحسها مو هي، هي بس هي مو هي تحسها. يعني مثلا شلون اوضح لك؟ شلون يعني ما ادري شلون هسه. استغفر الله، ابتلي هاي من تحكي لك حكاية وتبتلي تورطت. هسه شلون راح اوصف؟ لا انت ابغى جرب. كرار كافي اللي زقيت كافي. اقعد ليش من افتح تصوير هيك بدي ابقى اصور وهو لا صدق كل واحد يفتح هيك بث مباشر ويبقى كم ساعة على اساس ما حد يسويها. عيني كاف كرار، يلا انهي الفيديو. والله ما اريد انهي بس شو تسوي؟ يلا عيني يلا وراح اسوي لكم حلقات اكثر واكثر وتملون تملون تملون من عندهم من عندكم ان شاء الله. وكافي كرار كافي bye. لا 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 ما جت حلوة، راح اطشر الكاميرا اشمرها هيك والله. شلون؟ 1 2 3 واضرب. 1 2 3 بالمونتاج. لا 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 1 2 لا والله وين نروح بعد؟ شلون اصور؟ لا هسه لازم العالم انتظرتني. كرار اكسر الموبايل، كرار اكسر الموبايل. ما اكسره ما اكسره وما اكسره بكيفي. كيفي. لا لا صدق عود ليش بالبرد من انفخ هيك من اذا الدنيا باردة بالشتاء اسوي لا شلون اذا يعود تدفى وهاي السوالف. من اريد اشرب شاي انفخ عليه ويبرد، من انفخ على يدي يمكن كذي هاي واذا باردة واذا ما عليكم خاتم. يلا عيني في مال لا باو كذب، لا ضربته ولا والعباس.